أنا لم أجمعكم هنا للخروج على الواثق، وإنما للوقوف في وجه الضلالة التي ينشرها الواثق ومن معه. شيخنا الخزاعي، أنت أعلمنا وأفقهنا، دلنا على السبيل لنصرة ديننا ونحن معك. لقد وصلت الصفاقة بقاضي قضاة الواثق أحمد بن أبي دؤاد أن عمم على القضاة بأن يفرقوا بين الرجل الذي لا يقول بخلق القرآن وبين امرأته. إن رفعت لهم أحوال من يرفضون القول بهذه المسألة، إن لم ننصر الحق اليوم فلن تجد الأجيال حقا تنصره. فما الذي تراه يا إمام؟ لقد تأملت طويلا فيما آل إليه حال الأمة، فالسلطان ومن معه من المعتزلة مجتهدون غاية الاجتهاد في نشر بدعتهم. في المقابل لابد من جماعة تستشعر حجم المصيبة التي حلت وتجتهد في مقاومة البدعة ونشر السنة،
تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر حتى تنهض الأمة من كبوتها وتقوى بعد ضعفها. أصبت. جزاك الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. ونحن معك يا إمام ضد أهل البدع والضلال. بارك الله فيك يا أبا أحمد. سيكون اجتماعنا بين فترة وأخرى لنتدارس فيما بيننا الأمور ونتحرك بين الناس لتحذيرهم من ضلالات المعتزلة. ولكن احذروا من دونكم ممن لا تثقون بهم من أذناب المعتزلة وعيون الواثق. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لو عرفت أنك لن تعمل في الدكان لكنت أعطيته لأبي وأخذت القصر عوضاً عنه. لم أقل إنني لن أعمل في الدكان، ولكن شغلني شاغل هذه الأيام فحسب، وبعدها سأتفرغ لك وللدكان. وما الذي يشغلك حتى تنصرف عن مورد رزقك؟ أبوك على حق يا عمرو. إنك منذ فترة وأنت لست كما عهدناك. هل تخفي شيئا عنا يا ولدي؟ وما سأخفيه عنكم؟ تجيب عن السؤال بسؤال يا عمرو. ما عندي قلته لكم ولكنكم لا تصدقون. لا فائدة منه يا أم عمير. ابنك هذا ثعلب مراوغ وذئب ماكر، لن تأخذي منه حقا ولا باطلا. أصدق أباك القول يا عمير وأسر إليه، أنت متزوج من أخرى أم لا؟ ما بك؟ تعرفين أن أبي لا يكف عن المزاح. إذا فالأمر كما خمنت، أنت متزوج بأخرى بعد أن أصبح المال يتراقص بين يديك. حسنا حسنا يا أبي، كما تشاء. الابن سر أبيه، ومن شابه أباه فما ظلم. فهل فعلتها أنت من قبل حتى أحذو حذوك؟ أنا لم يكن لدي المال. يا عمرو، لو كنت أملك مال. تقصد أنه لو كان لديك المال كنت ستتزوج؟ انظروا إلى ناكر المعروف الهرم هذا. ما قصدت ذلك يا أم عمير، إنما قصدي لو كنت أملك المال لأريتك من الدنيا ما تحبين. أخي وأمه بخير ولا ينقصهم إلا رؤيتك بينهم يا أبي. لو تدري كم اشتقت لرؤية أخيك عبد الله. لولا خشيتي من العيون لحملته معي، ولكن لا أستطيع أن أجازف بذلك. ما أخبار بغداد وشيوخها؟ ما قصة عمرو؟ ما عاد يهتم بالدكان أبدا، حتى تميم ابن عمي شفيع ترك العمل هنا، وترددهم كثيرا على بيت ابن نصر الخزاعي فيه ما فيه. أن بعض من أثق بهم من أصحابنا أخبرني أن الخزاعي يبيت أمره. يبيت أمره؟ مثل ماذا؟ فهمت أن الخزاعي ومن معه يريدون التصدي للواثق والقيام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أليس في بقاء ابن حنبل في بغداد مخالفة صريحة لأوامر أمير المؤمنين القاطعة؟ نحن عمال أمير المؤمنين، نلتزم أوامره نصا وحرفا، ولا نتأول شيئا لم يقله لنا. وطلب مني أمير المؤمنين أن أقبض على ابن حنبل
لجئت به حتى ولو كان في آخر الأرض. أما ومثل هذا الأمر ليس بيدي، فلن أتعرض للرجل حتى ولو كان جالسا بيننا. أفهمت ما أقول؟ الرجل المصري أبو يعقوب البويطي. أجل. طلب أمير المؤمنين إبقاءه في السجن إلى أن يموت، أو أن يقر بأن القرآن مخلوق فيفرج عنه. لما تقول ذلك يا حنبل؟ ألا يسرك أن يفتدي أمير المؤمنين أسر المسلمين؟ بل ليس هناك أهنأ على قلبي من ذلك لولا ما فعله ابن أبي دؤاد. وما فعل؟ أمر بامتحان أسر المسلمين عند الروم، فمن قال ببدعة خلق القرآن افتداه، ومن امتنع تركه أسيرا. تعسا له إن كان ذلك حقا. الأقاويل في أزمنة الفتنة كثيرة يا بني، فتثبت. تثبتنا يا إمام، وعلمنا أنها أخبار صحيحة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم سلم. أرأيت طغيانا فوق هذا يا أبي؟ الله المستعان يا ولدي، الله المستعان. هيا قوما حتى لا تتأخرا عن صلاة الجمعة، فقد كاد ينادى لها. استودعك الله يا أبي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت حسبنا ومولانا. أخبرني أبوك بذلك. قال إنه ذهب إلى الدكان أكثر من مرة ولم يجد زوجك هناك. لا أدري ما الذي دهاه. عهدي به يحب العمل ولا يركن للكسل. أتمنعه عزة نفسه إذ الدكان ملكك وليس ملكه؟ عمرو رجل يا أمي ولا يفكر بهذه الطريقة، ولا فرق بين مالي وماله. لا أظن ذلك. إذا ما السر يا بنيتي؟ لعله كما قال عمي أبو عمير، متزوج بامرأة أخرى. لا يفعلها عمرو. هل أعددتم الغداء؟ أجل مولاتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين عمرو؟ لما لم يأتي معك؟ اعتذر عن المجيء بأن لديه أمرا ملحا. لا يصدنكم عن طاعة الله خشية السلطان، ولكم في ابن حنبل عبرة. ولا تخشوا الناس، فالله أحق أن تخشوه. واعلموا أن النصر مع الصبر. الحق يا إمام. لقد كلمت 10 رجال في الأيام السابقة لينضموا إلينا، ولم أجد حماسا إلا من رجل واحد، وهذا الواحد هو الآخر ما زال مترددا في أمره. لا بأس.
نحن بين أمرين، إما أن ندعو من نراه مناسبا لينضم إلى جماعتنا فيكون معنا فردا محتسبا يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، وبين ألا يرغب في ذلك فنكتفي معه ببيان الحق في مسألة خلق القرآن وفي الضلالات التي يثيرها المعتزلة، والحمد لله. طالب ابن السراج يطلب الإذن بالدخول عليك يا إمام. أدخل. إياكم والحديث أمام ابن السراج. ألا تثق به يا إمام؟ إنه فتى فطن، ولكن في النفس منه شيء. تفضل تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لم أرك اليوم في الصلاة، أحدث لك ما تكره لا قدر الله؟ أدركني الوقت وأنا في الجانب الغربي من المدينة فصليت هناك. من بالباب؟ أبو نصر الخزاعي. السلام عليكم يا أبا عبد الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي ريح طيبة ساقتك إلي؟ أهلا بناصر سنة رسول الله. قاتل الله من حرم المسلمين من إمامهم أحمد بن حنبل. غفر الله لنا ولهم. تفضل تفضل. أمر عظيم يشغلك عني يا عمرو. هو كما تقولين. يبدو أن السنين قد فعلت فعلها في قلبك ونالت مني فيه. لا لا، ليس الأمر كما تظنين يا سعاد. الرجال دائما لا يقولون الحقيقة. لقد عشت دهرا لا تخفي عني شيئا. إنما أخفيه يصعب علي قوله وأخاف عليك منه. ما أهمك أهمني. ألسنا قلبا واحدا يا أبا أحمد؟ بلى والله، ولا أنت أعز علي من نفسي. إذا فلا تكتمني سرا أكن لك سندا وعونا. حسنا، سأخبرك بالأمر، ولكن إياك أن يعلم به أحد. هاتي ما عندك، إني أسمعك. بلغك ما عزمنا عليه يا أبا عبد الله. أجل. قد بلغني أنه بلغك. جئت داعيا أم ناصحا أم مستنصحا أم ماذا؟ لنقل كل ذلك يا إمام. قد فشى الأمر وتفاقم يا أبا عبد الله، وهذا الرجل يفعل ما أنت أعلم بخطره مني. أتدري أن أحمد بن أبي دؤاد بدأ يأمر المعلمين في الكتاب بتعليم الصبيان مسائله الشنيعة وآراءه الضالة؟ سمعت بذلك وأنكرت. وكل ذلك برضا الواثق ورعايته. قد طفح الكيل يا أبا عبد الله، ولن نظل صامتين مقهورين أكثر من ذلك. رأيت يا أبا نصر، إن لم ترد المفسدة إلا بمفسدة أشد ما كنت تختار. لا ترد المفسدة بمفسدة أشد. أخشى أن الفساد في الخروج على الواثق بالسلاح أعظم من الفساد الحاصل بظلم هؤلاء القوم. صدقت والله يا أبا عبد الله، ونحن نعي ذلك كله، وإنما قصارى جهدنا ومبلغ جهادنا أن نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر دون أن نسفك دم مسلم حرام أو نجعله عرضة لذلك.
ذلك ظني بك يا أبا نصر، فأنت قمين بحفظ ما جاء به الشرع والسنة عن سيد البشر محمد عليه صلوات ربي صلى الله عليه وسلم. عليكم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ولا تخلعوا يدا من طاعة، ولا تشقوا عصا المسلمين، ولا تسفكوا دماءكم ودماء المسلمين معكم، وانظروا في عاقبة أمركم، واصبروا حتى يستريح بر أو يستراح من فاجر. لذلك كله رأى الإمام الخزاعي أن سكوتنا أكثر من ذلك تواطؤ منا على المعصية وتعطيل لواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فكان العزم على تكوين جماعة تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر لتبين للناس ضلال ما يدعو إليه الواثق ومن معه من المعتزلة. هذا هو الأمر الذي أخفيته عنك. أعلم أنه أمر صعب عليك وقد ساءك ما سمعته، ولكن ذلك ظنك يا أبا أحمد. لقد سرني ما سمعت، وأشد على يدك فيما أقدمت. أجل سرني، وسرني أكثر من ذلك أن يكون زوجي مشغولا بدينه عن دنياه وبآخرته عن حياته، وأنا معك في هذا الأمر بقدر ما أستطيع من طاعة الله وطاعة نبيه. لو تعلمين كم يسرني هذا الكلام يا سعاد. هل تعلمون يا إخوتي أن هذا الرجل طغى وتجبر؟ هل تعلمون أن المعتزلة يصلون ويجولون في كل أرجاء بغداد ولا رادع لهم؟ علينا أن نكون صفا واحدا، علينا أن نكون كلمة واحدة في وجه الظلم، وإلا ضاع الحق، وإلا ضاعت كلمة. قد قررت العودة إلى داري. أعلم أنكم تخافون أمير المؤمنين علي، ولكن بعد هذه الفترة أدركت بما يشبه اليقين أن أمير المؤمنين لا يريدني، ويكفيه مني ألا يراني، فقلت سياني إذن عنده اختفائي هنا أو في داري. ما رأيك يا ابن هانئ؟ الرأي ما تراه، ولكني أرى أن رجوعك إلى بيتك ربما أثار حفيظة المعتزلة وأشياعهم فيؤلمون عليك أمير المؤمنين. وأنت يا أبا بكر؟ أتفق مع أبي إسحاق، ولا رأي بعد رأيك يا إمام. عليك القول وعلينا القبول والإذعان. إن بقيت هنا تظل قلوبنا ممزقة على ابتعادك عنا، وإن عدت للبيت تمزقت قلوبنا بقربك خوفا عليك، وفي الحالين نحن على جمر الترقب يا أبي. فأمضي ما ارتاحت له نفسك وهداك إليه ربك. ألدى أحدكم رأي غيره؟ لا رأي بعد رأيك يا إمام. إذن على بركة الله.
هل علم مولاي أن ابن حنبل مختف في داره؟ مولاك يعلم كل البيوت التي اختفى فيها أحمد بن حنبل. إذن فقد صفح عنه مولاي. أتريدني أن أصفح عن رجل ضال مثله؟ ولكنه محصن بعناده وحب الغوغاء له، وأنت تعلم لو فعلنا به ما فعلناه سابقا لجعلنا منه أسطورة بين العوام، فأيهما أفضل؟ أن يظل في بيته لا يراه الناس، أو نسجنه أو نقتله فنجعل بذلك ذكره على كل لسان وزدنا من تعلق العوام به. مولاي أمير المؤمنين لا يقول إلا الحق. أجل يا مولاي، إن قتل ابن حنبل إحياء لبدعته ونشر لضلالته، والعامة تفتنها قصص البطولات، وخاصة قصص أهل البدع والضلالات. دعوه في بيته حتى يموت ذكره أو يموت بدله. المسلمون في صلاة الجمعة وأبوك مع الخوالف يا عبد الله. أرجو ألا ترى تعسا كالذي رآه أبوك بحرمانه من الجمع والجماعات. وفقك الله يا ولدي وأبعد عنك المصائب، وحبب الله إليك العلم بكتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الله المستعان. بالأمس انتهينا يا عبد الله من حفظ الجزء 25 من القرآن الكريم. الآن تعيده علي حفظا حتى نبدأ بالجزء 26. ابدأ من سورة الشورى. الفضل لله أولا وأخيرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما وراءك يا طالب؟ أمر جلل يا إمام. خير لنا وشر لأعدائنا يا ابن السراج. ومن أين يأتي الخير وسيف الطغاة على رقابنا؟ لقد توفي اليوم في سجن الواثق الإمام أبو يعقوب البويطي، صاحب الإمام الشافعي الذي جاءوا به من مصر لكي يقر بخلق القرآن. ماذا؟ أجل، وقد دفنه الطغاة خفية عن الناس هذا المساء. الله أكبر! لقد حق القول على عدو الله القاتل العلماء والشيوخ. لم يعد لنا عذر في الصبر على من استباح الدماء. الله أكبر! الله أكبر! الله على رسلكم يا قوم، لنفهم الأمر أولا. إننا نعي أساليب الطغاة يا إمام، فعدو الله الواثق وزبانيته دفنوا أبا يعقوب البويطي في جنح الليل، ولا أحد يعلم كيف لقي حتفه. لا أحد يعلم. قاتله من وضعه في السجن منذ سنين. رحمة الله عليك أيها البويطي، رحمة الله عليك يا صاحب الشافعي وحامل علمه. لقد بذلت روحك ولم تنطق كلمة الضلالة. أرجو أن تكون ممن قال فيهم الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وما ترى يا أبا نصر؟ أي بغض لأمير المؤمنين كنتم تكتمونه عني. كان يجب أن يموت البويطي منذ دهر حتى تفقدوا حذركم أمامي وتكشفوا خبيئة قلوبكم النجسة. ويل لكم بما كسبت أيديكم. الأخبار في الخارج ليست كما نحب يا أبي. ومتى نرجوها كذلك والشيطان في القصر يفتن. ما الذي يحدث في الخارج يا صالح؟ الناس حنقون من قبل، وقد زادهم خبر وفاة البويطي في سجن الخليفة حنقة. أخشى ألا نسلم منها هذه المرة يا أبي. اللهم سلم سلم.
ما الذي ننتظر الآن؟ ننتظر أوامر أمير المؤمنين حفظه الله وأبقاه. أخاف أن يشعر هذا الخزاعي بالخطر فيهرب قبل أن تأتينا أوامر أمير المؤمنين حفظه الله وأبقاه. من مأمنه يؤتى الحذر أيها الأرمني، فلا تقلق. أخشى يا مولاي أن كلام الأمير أبي عبد الله الأرمني لم يجانب الصواب. كيف؟ الخزاعي هو من كان يدير تلك الفئات التي كانت تحشو عقول العوام بكرهنا وتثيرها في السر علينا. أخبار أكيدة؟ كمثول أمامكم الآن. إذن فقد هرول إلى الموت بقدميه. ولكن بأي ذريعة نتخلص منه؟ اتهامه بإفساد عقول الناس مسوغ غير كاف، ولا يرقى لحمل أمير المؤمنين على التخلص منه. وإذن؟ لا تقلقوا، ودعوا هذا الأمر لي. اللهم أخلص نيتي واجعل اعتمادي عليك وثقتي بك، واجعلني من عبادك الصالحين المصلحين العالمين العاملين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر الساعين بتوفيقك لنصرة الأمة والدين. اللهم اكفني شر نفسي وشر عدوي وعدوك. اللهم آمين. السلام على أمير المؤمنين وصحبه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يبدو أن رجالك يغطون في النوم واللصوص يستبيحون قصور الخلافة. رجالي رجال أمير المؤمنين، يعرفهم ويعرف حرصهم وولائهم لمولاي حفظه الله. إذن فتعسا لأمير المؤمنين على رجال كهؤلاء. فداك نفسي يا أمير المؤمنين، ما الأمر؟ اسمع إذن مقالة هذا الرجل كي تعرف مدى تخاذل رجالك الذين لا تشك في حرصهم وولائهم. تكلم أيها الرجل. السمع والطاعة يا مولاي. كل ما في الأمر إيه يا ابن مصر، لقد غرك حلم أمير المؤمنين ومكانة أهلك عنده. تلك المكانة التي لم ترعها حق رعايتها. كيف كان جدك من نقباء بني العباس وتصير أنت مارقا على أمير المؤمنين ناكثا بيعة إمامك؟ لم أنكث للإمام بيعة،
إنما من نكث العهود وخان الأمانة هو من ساقك إلى هنا يا ابن مصعب. ألم تتعلم وتعلم أن النصح لولي الأمر من الدين؟ تريد أن تخرج بسيفك على الإمام وتقتل المسلمين وتفتنهم عن دينهم؟ قاتل الله من حمل على المسلمين سيفا أو كان للفتنة سببا. أين سأفتح الباب؟ إنهم هم. كيف ستفتحين الباب؟ سأؤخرهم قليلا حتى تجد لك مهربا. لن أهرب. تسلم رقبتك كشاة خانعة؟ هيا انجو بنفسك، لا وقت للتفكير حتى نرى حقيقة الأمر. هيا. أريد عمرو بن عامر الإسكافي. ليس هنا. لا تؤذوا أحدا من أهل البيت. نريد عمرو بن عامر الإسكافي فقط. هيا فتشوا البيت. هيا فتشوا البيت بسرعة. يا ويلي. جند أمير المؤمنين قبضوا على الخزاعي وجماعته. متى؟ منذ الأمس وهم يجولون في الأزقة ويتصيدونهم واحدا تلو الآخر يا أبي. اللهم الطف بعبادك الصالحين الناصحين ورد عنهم كيد الظالمين. آمين يا رب. وأنت يا أحمد، أيجدر بك أن تبقى هنا في الدار؟ ليس لهم عندي شيء يا ريحانة. لو رأيت خرجت إلى دار عمي يا إسحاق حتى تهدأ الأمور يا أبي. أنا لن أبرح بعد اليوم بيتي. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. ادخل يا يوحنا. أيعقل أنهم قبضوا عليه؟ لا أظن، أرجو أن لا يكون ذلك. لعله عند أحد رفاقه. رفاقه كلهم أصبحوا في السجن أو مطاردين. ذلك الأحمق، ذلك الأحمق لم يستجب لنصحي حتى وقع في شر أعماله. أحمق أحمق. أين أنت يا ولدي؟ لما تفعل ذلك في أمك؟ حتى عمير تأخر. أتظنون أنهم قبضوا عليه هو الآخر؟ ألا تريحنا بسكوتك أنت؟ لا نسمع منك إلا فعل السوء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. لماذا تأخرت يا ولد؟ مررت بمروان أسأله عن عمرو وأخبرني أنه بمكان آمن. الحمد لله، الحمد لله. لابد أنها وشاية. لو أعرف من الذي وشى بنا. أكثر ما أخشاه ألا يقف أهل بغداد في وجه المعتزلة بعد أن رأوا ما حدث بنا.
أخشى أن يمنعهم خوفهم عن قول كلمة الحق. هذا طعامك الذي لا تستحق، فأمثالك من الخونة لا يستحقون إلا الموت. تأدب يا هذا، ألا تعرف مع من تتحدث؟ بلى، أعرفك وأعرف أعوانك جيدا. أنتم من خرجتم على أمير المؤمنين حتى أصبحتم غرباء بيننا، ومصيركم الموت حتما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا ثم يعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل يا رسول الله ومن الغرباء؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. لن يتركوه يخرج حيا، لن يتركوه. إن المعتزلة يتربصون به الدوائر منذ دهر، ولكنهم لم يجدوا عليه سبيلا. أما الآن فقد وقع بين أيديهم. فرج الله كربته، ما عرفته إلا على دينه غيورا، حريصا على سنة رسوله، غاضبا للحق وعلى أهل الباطل. وتدري يا أبا عبد الله، لو أنك كنت معه لخرجت بغداد كلها خلفكم. أحمد بن نصر هذا من أهل العلم والديانة، إنه صاحب اجتهاد في الخير والعمل الصالح، بل إنه من أئمة السنة الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. أسأل الله أن يفك أسره من سجون الظالمين. يا رب يا رب. أمير المؤمنين يطلبك أيها الخزاعي.
في